ال valise scolaire ديال المياه ديال الاورو بداو كيصيفطوه للوليدات اللي غادي يدخلوا الموسم الدراسي الجاي في شهر 9 ان شاء الله، باش هكذا يشريو ال matériel scolaire ويدخلوا الحيوية والنشاط واكيد matériel المدرسي جديد. نشرح لكم كيفاش ممكن انكم تاكتيفيو هاد ال valise scolaire ديال 100 الاورو، وعلاش بدلوا هاد السنة ما بقاش 100 الاورو، وشكون هما التلاميذ الجداد اللي ممكن انهم يستافدوا من هاد ال valise. السلام عليكم، كنتمنىكم بخير وعلى خير وفي افضل الاحوال كما كنقول دائما. بداية سبقنا وهضرنا على هاد ال valise هذا العام اللي فات والعام اللي قبل في تيك توك ديالنا والانستغرام. داكشي علاش كنخبركم الناس اللي باغيين يكونوا دائما متبعين الاخبار اللي كنشروها والمعلومات، ممكن انكم تدخلوا الانستغرام والتيك توك ديال الجمعية المغربيه، هكذا تبقاو على اطلاع دائم بالامور او بالمساعدات والقوانين نهار فاش كيتبدلوا خطوة بخطوة. قبل ما نبداو نشرح لكم وكيفاش ممكن انكم تطلبوه او لا كيفاش ممكن انكم تاكتيفيو داك ال código اللي كيصيفطوا لكم، قبل شاركوا الفيديو مع اكبر عدد ديال العائلات باش هكذا الكل يستافد، حيت هذه القناة كتقدم مجموعة من المواضيع اللي كتهم بزاف ديال الناس، الشباب، الناس، الاسر اللي عندهم الاطفال والوليدات، وكذلك الناس الكبار، باش هكذا تعرفوا trámites اللي ممكن انكم تتبعوها في حاله ما الا كنتو باغين. طبعا تفاعلوا مع الفيديو وشاركوا القناة باش هكذا اشتركوا في القناة باش هكذا يوصل لكم دائما الجديد. هاد cheque escolar ديال 100 الاورو اللي كان العام اللي فات 100 الاورو، هاد السنة هذه غيولي 60 ديال الاورو فقط. علاش 60 ديال الاورو؟ حيت زادوا واحد الفئة جديدة. هاد cheque هذا كان كيتعطى فقط للتلاميذ ديال primaria، وهذا العام هذا غيوليو يعطيو حتى التلاميذ اللي هما كيقراو في ال ESO الاول والثاني والثالث، يعني primaria، secundaria، وحتى العام الثالث، باش هكذا يستافدوا حتى هما. اذا كل تلميذ غيستافد من 60 ديال الاورو، ولكن واش جميع التلاميذ؟ فقط التلاميذ اللي غيتوصلوا بواحد الكارطه في الديور ديالهم، غتجي لكم في البريد ديال الدار، وبالتالي ردوا البال وبقاو تشوفوا البريد ديالكم في الدار واش وصلتكم شي برية، حيت نهار فاش كيصيفطوكم ديك البرية كيكون فيها واحد ال código ديال 4 ديال الارقام. دوك 4 ديال الارقام كتدخلوا للموقع، غنوريكم في النهاية ديال الفيديو كيفاش ممكن انكم تدخلوا باش هكذا تاكتيفيو ال vale ديالكم او ال cheque ديالكم ديال 60 الاورو وتقدروا تمشيو وتستافدوا منه. ولكن السؤال دابا، فين ممكن انني نخسر هاد 60 ديال الاورو؟ واش في اي محل او في اي tienda او في اي biblioteca؟ الجواب هو لا طبعا، خصكم تدخلوا الموقع. غنخلي لكم هنايا في النهاية ديال الفيديو وغنخلي لكم حتى في التعليق في ال comentario. غتدخلوا وغادي تشوفوا لتحت كاع، غنوريكم كيفاش تهبطوا وتشوفوا ال tienda اللي ممكن انكم تمشيو وتشريو من عندهم هذا ال material هذا. يعني ماشي من اي محل ممكن انكم تشريو، فقط من المحلات اللي كاينه محددة حسب كل جهة. واش بداو كيصيفطوا هذا ال vale هذا او هذا ال cheque هذا؟ طبعا بداو في شهر 6، في النهاية ديال شهر 6، ومستمر في هذا الشهر هذا مازال كيصيفطوه. بداو بكاتالونيا، برشلونه، ودابا غيصيفطوه للجهات الاخرى باش هكذا كل الوليدات يستافدوا من هذا ال cheque هذا ديال 60 ديال الاورو. كنأكد عليها، ملي غيوصل لكم 60 ديال الاورو ما تخلعوش، حيت حيدوا ديك 20 ديال الاورو وزادوها للتلاميذ اللي هما كيقراو في ال ESO، باش هكذا الفئات بجوج يستافدوا من هاد ال cheque هذا. غندخلوا الموقع ونوري لكم كيفاش تاكتيفيو هاد ال cheque هذا وتمشيو تقداو لوليداتكم الادوات المدرسية. اول حاجة كنمشيو لجوجل، كنكتبوا vale escolar 2024، كيجينا هذا الموقع اللي فيه cata، يعني كاتالونيا. كنحلوها، كنهبطوا، كنشوفوا ال información ديال هاد ال vale هذا ولا هاد ال cheque هذا. هادو الا بغيتو تعرفوا معلومات اكثر، كنهبطوا لتحت، كنمشيو الاولى activar ال vale، كنديروا clic عليها وكتعطينا الصفحة الرئيسيه. هذه هي الصفحة الرئيسيه. خاصكم ديروا الاسم ديال التلميذ، وهنايا غديروا ال PIN ديالو. ال PIN كيكون عندكم من بداية الموسم الدراسي. الا ما كانش عندكم غنوريكم كيفاش ممكن انكم تطلبوه من جديد، ولكن ما كنظنش ما يكونش عندكم. هنا الفوق كاين واحد ال enlace، هو هذا، كتكليكيو عليه وكيدخلكم مباشرة لل système ديال educación باش هكذا تطلبوا ال PIN الا كان توضر لكم في هذه الحاله. وإلا بغيتو معلومات اكثر كتحلوا هذا ال enlace وفيه جميع المعلومات ديال فين غتخسروا هاد 60 ديال الاورو، اشمن محلات. بسلامه.